بكل صراحة هذه المقابلة اللي لعبنا مع فريق حسنيه اكادير، مع فريق الكوب المراكشي، هذه المقابلة يعني تكريميه ديال المدرب الاطار الوطني السي عبد الهادي السكيتيوي، السي مراد جبران، عبد الكبير امزيان. هاد الناس كلشي عطاو لفريق حسنيه اكادير وعطاو للجهة بصفة عامة. ولكن هذا اللقاء اللي مهم فيه بزاف هو صله الرحم، عدد ديال الاخوان، عدد ديال الناس اللي ما شفناش مده ديال 10 سنين و15 عام تلاقينا هنايا. هادشي كيبشر بالخير، وتلاقاو رؤساء كالسي امين الدور، السي حبيب سيدينو، اللاعب الدولي ديالنا اللي شرف مدينة اكادير وشرف حسنيه اكادير هو البركاوي اللي كيلعب في haut niveau، كيلعب في الخليج، اللي دائما كنعتزوا به. وهذا الشيء كما كنقول لكم دائما، صله الرحم هي اهم شيء في هذا الشيء. بادره طيبه. كنبغي نشكر بعدا رئيس حسنية اكادير القدماء سي جاموس والمسؤولين على هذا الجهاز، لانهم مجتهدين بكل صدق، كيشتغلوا ولو بامكانات اللي هي هذاك باش كيشرفوا جمعية القدماء ديال حسنية اكادير اللي دائما كنشوفوها في تظاهرات وفي مناظرات وفي مقابلات، لا في اكادير ولا خارج اكادير مع فرق اخرى، وعندها اشاعة مزيان، وايضا كت véhiculer beaucoup de valeurs اللي هما بالنسبة اكثر من الكره، اللي هي الصداقة والعلاقات والتربية واشياء اخرى اللي هي valeureuses اللي هما دائما كيسهروا عليها. ومن خلال هذا الشيء كان هذه الالتفاته هذه اللي كنبغي نشكرهم عليها. كيفما كان الحال، شيء طيب ليا، لهم الف شكر. وكنبغي فرحت ايضا باش لقيت بزاف د الوجوه، لانهم شحال هذه ما تشوفنا بزاف، لا مسيرين قدماء ولا لاعبين قدماء ولا الناس من الجماهير ولا انتم ايضا كاعلاميين، لا صحافة مكتوبة ولا المرئية ولا مسموعة ولا électronique كذلك، لان شحال الناس ما شفتهمش اكثر من سنة تقريبا. اذا ف مسالة طيبه، وكذلك حتى لاعبين اللي لعبوا عندي في الكوكب حتى هما شفتهم الان، لا السملالي ولا عده لاعبين اللي كانوا حتى هما، كان هذه فرصة باش تلاقينا. وكرة القدم هادشي اللي فيها ايضا جميل، فيها جميل هو هذا. ونهي الكلام ديالي encore الشكر للجمعيات القدماء ديال حسنية اكادير. مجادير.